ياخذ نظرة أنه تصرف الأب تجاه أمه صحيح فيمارس هذا الشيء ويصير متوحش. ريان بس أنت عصبي. رمح عصبي جدا، لكن أحاول أطرد هالأمور من بالي حبيبتي. جا أطبق واجبه ها شنو ايدي شنو بالله. دنقت عليها متوجعة هواي. لزم ايدي وبهت وجهه ويضحك بي مصدوم. قومي لبسي اخذك بساع. ريام عفتها ما بيها شي، عقامتها. رمح ريام عباتك وقدامي. ريام عود قلنا لا تعبك. رمح لا تفكرين عباتك يا بابا. بتول عبايتها بسرعة. بدت أحكي خزاني خزباء حلقي انلصم من وراها. ريم لا تفكرنا لا تلحين. وكذا جابت لي عباية ذبتها علي ركض بيها وركض وسوق سريع طبق على مجمع طبي. فوتني داخل فوتي جواب أنا رايح للطبيب. تمام. فتت أنا جواب الغرفة وقعدت الدكتور تحكم بيها وتشيل الجلد يشيل متسلخ سلخ ويا مصدومات مني ما تحسيت بشي قوي. إذا بجا عيط وأصرخ. استغربت أنا من نفسي وشوية ثارت الدكتور ويا رمح قلق وجهه معبس يضحك بيه. رفع عباتي ها باباتي. دنقت راسي خجلت منه. حكى الدكتور بابا بس ايدك شوية قضت ايدي ونغز بيدي أبرة. قمت أضحك برمح تحس بالجهة الثاني اللي اسمه رمح دكتور يعني مو ريان. لا رمح شو السالفة. ضحك بي والخوف بعيونه غلقني. الدكتور بعض الأحيان يتعرضون المرضى مثل هيك أمور بسبب الحالة النفسية والأمراض النفسية أو الصدمات أو الضغط فيفقدهم حاسة الشعور بالألم. يستغرق وقت قصير، بعض الأحيان تكون ساعات وأقصاها يومين، فأكيد لكل شي سبب. رمح الدكتور إذا الشخص يعاني من اضطرابات نفسية واكتئاب وصدمات يعني تقريبا بعد كم سنة استمر على هاي الحالة احتمال حدوث هيك أمور حتى لو مرت سنين. الدكتور صحيح زين بابا. شلون شعور العواطف والحب شلونهم يشتغلون عندك؟ ضحك ورفع راسه لنا. ريام اي دكتور بس. رفعت راسي رمح ضحك بيه بقلق بس ابني من اشيله اوجف اضطر اخليه ببيته. ومرات هو بحضني وانا اخفى وما احس اذا يقعد نفس الامهات واذا يبشي مرات ما اهتم يعني ما اعرف اوصل لك الفكرة بس دنقت طقطق بايدي. لزم ايدي رمح يهديني. الدكتور بابا انت متعرضة لضربات على الرأس او متعرضة لصدمات قوية. دنقت راسي الدكتور حكى ويا رمح عرضتها على اطباء نفسيين. اذا تحب اكتب لك تقارير بعد تعرضها عليهم وشوف شنو الوضع. روح الدكتور أنا حاليا طبيبها النفسي علاجها يمي. الدكتور أنت طبيب. رمح مد إيده باحترام ويا قائد عمليات. مد إيده الدكتور يضحك بوجهه تشرفنا سيدي، لكن أنت متأكد تعرف لها ترى الموضوع جدا خطر إذا وصل مرحلة CIP يعني عرضها للوفاة إذا تفاقم الموضوع. ضحك بي رمح وقال عالجت 3 أمراض نفسية أصابتها ودخلت دورة علم النفس لمدة 6 أشهر على مود أعالجها بس ما زالت تبقى القليل. بس هذا الشي خوفني دكتور. يا ريت توضح لي وتفهمني أكثر ومحلولة بسيطة إن شاء الله. الدكتور شنو عندها من أمراض واللي تم معالجتها؟ رمح اضطراب الصدمة. الدكتور تقدر تحكي لي عن حالتها والأعراض اللي حسيت بها احتمال السبب من استريح. رمح سحب الكرسي وقعدت بصفه الدكتور قبالنا. رمح الأعراض كانت قوية. والله يا دكتور منا استرجع الحدث بشكل متكرر. ذكريات الماضي كانت بيها تحس وكأن الحدث يتكرر كوابيس متكررة تخص الصدمات تعرض لها. عدم الراحة النفسية والجسدية الصراحة جدا تعبت. مرات تلقاها كنت بالحمام تبكي خنق ومرات ضحك بي ومرات تهلوس بالليل وتحكي بهالأمور اللي تعرضت إلها. الدكتور بهالصدمات قوية تعرضت إلها. إذا جاوزت لمرحلة ووجه لي السؤال دنقت جاوبت رمح. واجهت داعش بمثابة ألف رجال. ضحك بي بسرعة عصر إيدي وقلبي ينبض بقوة. ضحك بي الدكتور وقال والله كفو زين. وبعد وجه لي الكلام عندي هالأعراض صعوبة في التركيز استجابة مبالغ فيها للأحداث المروعة، الشعور بالتوتر أو القلق، شعور دام بالحذر، التهيج ونوبات من الغضب، عدم القدرة على النوم أو الاستمرار بالنوم أو لا زالت. تمام بنتي فهمت. رمح دكتور يعني قصدك لا زالت مريضة.
بهذا المرض. هز راسه بالموافقة، ضحك رمح، دب نفس قوي ضحك بيه بحيرة. رجع قال الدكتور المرض الثاني رمح الوسواس القهري ومدمرها. كان الدكتور راح. رمح تقريبا تعرض الأمراض النفسية ما تروح بهالسرعة. هز راسه ورجع قال بخوف بيها مجال تتعالج ويروح نهائيا. الدكتور إن شاء الله وتقول إن شاء الله. كتبت بالورقة وانطها رمح وجه له ظل وجهه ظل ينطي ألوان. طلعنا هو لازم إيدي حيل حتى الصيدلية فوتني وياه هو ما يقبل أبد، بس هيجي بغى لازم إيدي قوي. أخذ العلاج وطلعنا. لقد قاعد بالسيارة وعيوني على الواقع. رمح شك وشبيك ماكو شي حق الوقت. راح أجرب أخابره. اتصل مرة مرتين، فتح الخط وقعد يحكي إنجليزي وأنا ما بفتهمه شي. وطلع بينا يسوق ويحكي لحد ما وين يلا سد الخط وطبق على مطعم، جاب أكل وجا صعد هو ساكت. رمح شنو قال الدكتور ورقة شنو بيها؟ ماكو شي باباوتي لا تخاف انشغل غاني. وراد يطلع جيجارتين سوا. يضحك بي رجع وحده وإيده يريد يخلي الجيجارة بحلقه وما يقدر. رمح شبيك بس فهمني. وبت الجيجارة طلع ايده من الجامع. كضب ايدي وباسها. أسوي قوة ومحمد بس عيني والله ثم والله بس تتعالجين أترس البيت جهال. يا الله شكو إن شاء الله خير فهد. إن شاء الله خير حبيبتي. يا ما أحب حبيبتي أحب حبيبي. أضحك آخ الله عض لسانك شو سويت لفة ما اشتهي ناكل سوا هناك أبراحتك. لحد ما وصلنا انتهيت من تعب ونعسانة. رمح فتح اللابتوب فتح كاميرات واللي هاي السماعات وقاعد يحكي بصفه لو تقاريري اللي سويته. قاعد بصفه ورقة والدكتور موجودة. أخذتها وصورتها بالمترجم بدون ما يدري رمح. وقال الدكتور الكلام بالإنجليزي وكتبوا أنا ممرضة أفهم الكتابة بس ما أعرف هاي الأمراض ما ماخذينها. طلعت لي الترجمة انفصام الباروني والاكتئاب السوداوي اضطرابات القلق الوسواس القهري اضطرابات ثنائي القطب الوسواس القهري. ما حسن رمح جاب الورقة مني وخزعني ابتسمت. لا تخاف هي اللقاء أول مرة خلي أشوف فهد. بدت أقوم سحبني من إيدي. عوفي بابا مشتاق لك أنا اشتاقت له هسه وهسه خالة تتعب وحدها. تعبت اليوم بالعزيمة يقول له يحبني له وباسني وهمس عوفي. رمح عضني برقبتي من الجهة اليمنى وهمس بكل حنية. حسيتي بيها. رمح بعده وهمست حسيت. رجع قرب باسي أو عضني بالجهة الثانية وهمس. هو دافن راسه برقبتي. حسيتي بشي وهذا هدى وسكت وأنا إيدي على صدره وأحس صدره يصعد وينزل حيل. ما يخالف. رفعني وشاني وخلاني بالفراش وغطاني وظل يلعب بشعري وقرالي قصة مثل كل مرة. حكيت بهدوء أريد أشوف فهد. عوفي حبيبتي عوفي شوية خليني أشبع منك. يا ابن شلون بالله. عوفي مد ايده على شفتي يمسح بشعري وهمس أحب هنا عطش وهنا يرواني. وفيت بدون ما أحس عن نفسي. قعدت يوم ثانية ركضت الجو بسرعة. غرفة خالتي شفت فهد نايم بفراشه. رحت بستو ارتبت غطاء. طلعت شفت خالتي ورمح بالمطبخ. فتت الحمام غسلت. طلعت يا رمح إن شاء الله تصير زينة بس بالدوام من أروح عينك عليها. أعرفه على طول يوصي ما تميت هالقد. صعدت فوق وكملت نومتي. كوابيس داعش ذبح دم. رجع كل شي رجع صريخ وحكي براسي لحد ما عطت وشفت نفسي بحضن رمح وهو يمسد على راسي. اهدي بجيت رمح. رجعنا لهالنقطة. ما يخالف بسيطة بس اهدي اشربي ماي هاج. اخذ الماي قرأ علي وانطاني اشربت وسحبني الحضن. اهدئي حضنته حيل وين فهد ريري هم لا تروحين. الفت الفترة رفعت راسي إلو شنو لزمني من حنشي عيوني حوام. حبيبتي لا تروحي له خلي أمي هي الداري هي وحنين. ابني هو ابني. قمضت وهو هز راسه. أصافحك من أول يوم نحن سوا وعدنا نفسنا حتى لو شي يأذيها نصارح بيه ونحله. هز راسه. خابر الدكتور بإعطاني البارحة وحكيته عن وضعك وصورت له التقارير. دب نفسه وغمض عيوني. لا تخافين ماكو شي. رمح أحكي ابداعة حبنا. حضر راسي قوي براسه إلي وأنا راسه على صدره الحال وأحس وأسمع دقات قلبه. وحكى بصوت بيه تعب
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. يمك أنا يمك.